نسقن السوثور ذي زمان ورنو يسكفان والسنز وتفنطازي وريلي ذي شمي جان ذنك قضنجع القرار إذن ذا الويد لكن يبغى يشفل الهوان ولي فرض مكان الديرين غادي الدوني لكن يبغى يشفي الهوان ولي فرض مكان الديرين غادي الدوني نزمري ورفان ذي الخيق نزمر اسي الضيق نزمري ذي المحنة ثالف النغذا شويق تتسره ذو حذيق بنذمر نسعي تسام وري غرق وري تصعريق لسان غدي الضيق القرار الدايرين للبدا وري غرق وري تسع حريق اللي تسع غدي الضيق القرار الدايرين للبدا الجتور دقرايقي حني شرزور نرفيح توسر نقرب ذهب ورديس نعوق ذي الزمان وفضيح حني يرذب وجاجيح تزمت تذكر الحديس حدنت العوايد ورنفريح غفرب ورنشيح نقار مرحبا زدوك جيس عدنت العوايد ورنفريح غفرب ورنشيح نقار مرحبا زدوك جيس راديو تيزيري اسمكتي ذو مينوث مور تزريض انسيد كيض ور زرض اند تسدوض وغلر زيك ما تشفيض مكتيد اساغ تحكوض تمديت يغلي ديض تصبحيت سومينوث اغ تحكوض اسمكتي ذو مينوث
عروسوفا غدو شبح تذويلت د الحميد العمرة. عروسة واض ذ حنفي مولفي. تسعة ذي 47 دقائق ذاقي ذي البارين 8 أخذ. اسمكتين ذو مينوث تدويلت إنا زورن إديبوين أسوريف قزوان ناغ قوال ديشنا نطق فيليت تدويل تردي تشغالن أرغروان يالسفت في 7 ذو وزقن الماء ذو 9 دقيقة. الزول أنصوفي سون أرتدولتن ون أسمكتين ذو مينوث خنمتين كلوي وذي غدي توالين أكان لون أجين سريد فراديون تيزيريان أو دنيا الزول فلون مرحبا يسون الزول فلون إثيكل تنظن الساقين دين فجين الحرمة ذوين إنتراجون ذوين إنفغان ذوين يتفغام ذوين إدي في كانتاس إشنا نتقفيليت ذوين يخدمن أتاس تيزلاتين إتوسنن تيزلاتين شبحن أتاس ذواقي ذين بقي الحرمان سعيد يفنين الزول فلاكيا الزول حنفي الزول إيكيب تكنيك حميد الزول كويدير ديسلن دربعة طومان دوني ثندملن ويثمثنا ماذا لفرنسا ماذا كندا ماذا أمريكان ما كتمورث سندينا الزول فلون دربعة طومان دوني ولا الزول فلاك تلميرتي كمية قبض العراض عن راديو تيزيريان تدويلت اسم كثير دو مينوت. سيتي ان بليزير ولا دو بارتاجي دي بون مومون يدون ذي نصفرح أنا تلميرتي ثرو قبل كان كي نكوماسيون أسقردش كزلاتينيك مش كسوري في ندقلك ديشنا تقبيليت أنا رحت كاد نسل إيو تاغوشت ود نغال الغرون أسان دين من الون. كشفي غف الزمان اسمين الذي المصيا وريلي وسذاك وسان ورمدني حمل غقيا متسورة السنين عدات بخيال في دياب قيمة كفاف مزغلين وقلان أكيد مذي مغارة ثني
كميني كزوارن الغرب برضا يعفو أي كم كان الزفان دواك لنسف عفو المرح صيغك من ليلة قرصم ذي جهنم قلت فينو الدرولة غادي الغيب ديما صوت الغا سفرو الاسما كلمي ثري غاد سلغي ولي ترو غفش وذينا السوري اثيري وذي استعفو عيني بغي غهدم يثي غي لاقت مقبر فينو مرد كشمض تيزلي تشبحن أتاس صغور سعيد يفناين تغشتاقين سي إنورم كوا Alors, nous connaissons Atas de Serum, c'est une chanson d'espoir, de Serum Mutation, les couples Mutation, surtout alors qu'on a en plus que c'est une continuité, il y a deux chansons. C'est Torah Shiglan Oqvel Saroshtagir. On a résumé l'histoire l'amour impossible. Alors que au Mazel Skmil, c'est la troisième chanson. La première chanson très tarjada ونينير ومن بعد غال دغوري ومن بعد ما ردك شماض لا كاتريام شانسون قلا سوجا ديكس دوقي ارواح ان شاء الله بالك ما يبغى ربي 2021 تيلي sur le marché sur la chanson c'est une chanson ينخدم كون كيد الياس ديسي حشريف هو التكست ذي لاس في رحم ربي يعفو ربي فلاس التكست ذي الناس كي كانوا يداو تولينا ديسلن الياس يحيى شريف سي ان غران بويت دوني غيجان سواساكين 21 المواد مارس عدان نتمنياس رحمه جنة الرحمه فيك ربي الناس الرحمه ترحم ربي يعني راك لا شونسون خدمتك كي دس يعني خدمت لي شونسون ماشي حاجه ثقيله et puis une saigère mais quand même أقلع تكمل أتصل لي شونسون مازال ود في غنتالا مي إن شاء الله أقلع سكيلاسيكشن سلعقل ونتعطي الله إن شاء الله. سعد يفناين هاد سميتها كان تاغشتاكيا il a été vu par je vais dire plus de 50 millions de vues, c'est énorme. Mais elle est dispatchée, ouais. Elle est dispatchée sur les vraiment ديني صفرحن
لاني فرحان ما تيلي ميس ترادوين موفيرت ترادوين سون انجلي ترادوين ستروميس صوت او تصنتو ثلاين اي بي كو دايني فرحان سي سا لوبجيكتيف نكوني وكن ثقافيليتنا وكن ثلاثيتنا تيمغور تشجوج تفرض سي سا لوبجيكتيف سي سا ان فات كالك سورت ديني لهنا تاساتاس سعدي فينا قبل نكون مساقر الشبكه كسوري فين دايري يظل 25 يونيو لو 25 جوان شو يدي سميتي لو 25 جوان غوري 25 جوا تسالاليث كيجمع سنين قلقمات يعذاون تسالاليث الناس في رحم ربي اي بي كو داينس فرحاني ما نوليان ولا ساكمات ما نوليان كل مكان اكتوالمون اكني تولي ويذي يدران ويذي يحيان وصوتنا يعني الجمعان وصوتنا راه الدزدين يعني ثلاثيمات لكن الدزدين تا مالغري كيصنيض ولا شي يرانا مي كوم يكثر ما الا زعما غير دينيغ سود فيك ربنا في رحمه ربي ان شاء الله امكانيات الجنه لو كان يحيى اثو يصوض راه ديجا الفا راسومبلي يعني راسومبلي من كل مكان من كل ثمنات من كل كيصني ضخام يا يستجملت الوغ كو ويكي فريمون سي كالك شوز سي اكستراوردينير سي دايني فرحان اكيد نتمطوطي سير اللي معتوب ياك معتوب الوناس سي الوناس il rassemble tout le monde. شغل كي تولي ديك شغل مولان ما طرح مولان ندي جمعنا كون يكون دي جمع في مولان حتى يمات دابا باس دونك اما يلي تسمى انت يسبان وكنا كوث يا ربي سينيس مولد معمري على بعض الا ولا شيت لا بعض ولا شيت الا ما تبلو الناس اللي يعيش الف ذا سعد يفنان اذا غني يطلع في ربي ونسمعني عدن يوني قدش اتص علي حمودي سي ان فيرفور ميليتون تمازيغ سي ان امي دي زارتيست توني ديف كان طاس يخدم كي لي اسوسياسيون ني مازيغن فرنسا نساو هذا ربي جن الرحمه اثر رحمه ما ولا نيس داغني هني صبر انت وقت واش ولتي فوالا سعد يفنان ترد نقول يفناين تنقول سعد يمكن ديوس سعد يفناين نرشنا شنو ديوس انا غوري لا شنو ديوس انا غوري دشنا وش في غير اون طونك الاولى كانوا فيغ كان شتا ندي لا الخيط ندي بون او ديبي حكيتي ديال كان تصي فردان او ديبي سي كي الفنيه واختي دي كوتي يما الا خوالي حمل الفن خوالي لان خوالي حمل الفن الوغ كوم كي كرغد زيد سن اي بي سينا ولا تا جيتار الخيط تا جيتار ومن بعد ندير الحوغ ديال السن ان بو بارتو سينا الميدو فيغيماني دايور بور مون بليزير افون تو حمل الفن شنو غير كي افون تو ومن بعد ويني واش نعجب داني فرحان و بي سي سا لي ديبي الميدو فيرماني وكاك الميدو فيرماني دشنا نسمي كان سعد فنان دونا دير روحنا ثمنات افناين الا نقل قصر نفقايث القصر نفقايث تطاش لا القصر نتو فيرتي القصر نفقايث نسوا اصلا كسلام يمزدا افناين القصر نفقايث اكل قبيل سومتا لا بريمير كاسيت نتاعك بقيت خدمت première cassette c'était en 2005. 2005. كنت dans studio. 2005 صدوق قانون. بالك ما مشيتي داغن مشيتي وقد كيدك.
لا صافي C'était qu'ils j'étais jeune. Et Sina Hanafi, Hanafi aussi, c'est un artiste, un chanteur, un تهضر الفيلم يتسمو سنيت قديم تسمي كومام ميوسانا تاساياكيا اتاسو كزرانا راه بالك قليك ولا تقلا راديو مي اتاسو كزرانا راه من بلي حنفينا سي ان ارتيست كي ديك الملال اون 92 il a fait déjà un album يون نصي يون كان مودي في غرامي مع التساقي شي عرضه ماشي كتعرض مي تشمض مي تخمض لو بريميير البوم يدي فغنا على كاسيتي دي فغنيه درات دا مليح البوبليك امك. Et puis le premier album, Zaydam qui de cette question, c'est vrai, les débuts, les années 2005, qui est bon, Fakra, bon, c'est le. Surtout pour un débutant, il faut pas que qui commence à la chanson Shabi. تسمى يوعر باش تدفي نوز سلستيلني ليبوك فريد قايا اكسيتيرا les années voilà سنصور سلمان قران حبيبنا ني راك les années 2000 2003 2004 après ça fait South African c'est tout c'est la chanson rythmique c'est la chanson voilà qui bouge يقلحون ومن بعد ذي يديوسن كيسني صغوري et puis que j'ai fait un album 2005 puis شويه اللي وين واش كاع جوف اللي وين واش يدينا وايك خوس وكا كل يوم نمي خدمين شونسون في لا ريجيون لا شونسون نيت في الحار ça me fait un grand plaisir que surtout رشد مناضنا عجبتنا كل حال من تشكر عطاسن تدار فناين سنصور اسلام دام قلنا لن 24 تدار فناين العرش نسوي يا درا الا بغي كيعاون انك كتشمض يخدمك مسليه نعزونا على الموسيقى انا لي ديبي خدم ايمانيو مازال كومبوزيسيون مادي مسليان ومن بعد دوت ملي لغد مديازن j'ai participé un peu partout les festivités voilà أما ذا درارن فهاد sont un grand festival la poésie يوسف قاسي يسري وقفوا etc وين كو سي دي grand festival la poésie et puis tu me dis là quand مديازن vraiment c'est quelque chose c'est un plaisir من كذا الياس بون كردكني ميس لا ريجيون اي بي عجبي وين خدام ماشي على انكي يفنان كويس لي زارتيست كويس يخدم دوطا سي بون جيتي لو برومي تسمي ديفان نبدا دافري دايا سما نبدا سيدا كويس واحد سيتي اون 2009 دليس تخمض ديجا سلفيه دليس تخمض تسفيف تمزورتي تسنا الدوزيام نو سي مون دوزيام البوم خدمه دياس 2009 ملال كاكويدس et puis m'a proposé des textes des très bons textes نتسيلا داقدي تقدس لك كي ثوراني وي عطاس لي تكست عطاس ديجا عطاس لي تكست ذيك ميدو غردان عطاس ايش كاع دانا اي با وي بيان سور نخدم عطاس واحد une quarantaine de textes vraiment c'est des chansons اما ثمورت اما ثيري وول ثيري قروي ثيري انت سنتر ويجي ولا ذكرى اي بي كذا سكلاسه كيف نصنع السلسله كي ولا سكيدا انت ضد يون زور ساعه حمدي انت ذا سي ان بيانيست كومبوزيتور تعاوني كذا يعني تعاوني كذا يعني كومبوزي ديكيتو vraiment je l'ai découvert il y a pas longtemps عجبي وين يخدم vraiment c'est un artiste bon عجبي la personnalité نينس
بيرسوناليتي قشيش العاليه مي ست فاميلز دون فامي ارتستيك. اي عطاش انا ارتيستي فوق تذكر كويت الشفاحه مع المسخن المعنى سي سا كون افير ان ارتيست. الا سي ان كوزان واش صوّد السلام فرحات حمديه نصوّد السلام سمعون حبيبنا قش العادي دارني فوالا سي ما فامي راك جي يا با لونتون كو نميو صافي واحد 3 سنين ايام. Bah, j'ai découvert vraiment fait des très très bonnes compositions. عجبني vraiment صنع أطاس يخوض محمد أطاس لي بروبوزيسيون داغن أطاس يساعد لي كومبوزيتور فوالا لي كومبوزيتور أما دي زورغانيست أما دي كومبوزيتور أما لي جيتاريست اي تو كي ديسكلاسنا كاع لي كومبوزيسيون تقول سوان فريمون جي ديكوفير ساعة عجبي وين خدام إلا وجديد ينسكلس هاكم كيدس فريمون روحيس تحب هذاك قلتي اونتوري دي ميوزيسيان لي كومبوزيتور لي بويت تحب هذاك اي با وي جام بيان ترافاي كوليكتيف اي با وي اكنا جو بريفير اتفرج تلفزيون كولور نو اتفرج تلفزيون نوار بلون نو اما اون كولور كلشي ديفين بيان سور سي با فاسيل مي جام بيان حمله ان ترافاي كوليكتيف ديما ويدي غادي يسلنا كاكيتورا تعمد الشغل قارنا ولا ما ويدي غادي سوالينا كاكيتورا قرا نهضرك الصباح مانا فيفا نتسنى يتزلي تنظن خاطر تيزيد الخضر نصن تيزيد الخضر تيزيد النظن تيدي ارجو او نيني غتندي الخضر نون
غردان حكوم جدي صدر غساني بريدان كيرو جدي صدر غساني بريدان كيرو أرجوتي تواليغ تيزلي تشبحنا طاس صغور سعيد يفناين سعيد نسلد تاغش تمزوروت مرات كشما نسلد تاقينا أرجوت مرات أرجونيني تو غاشي شبحنا أطاس نولا ذاك تورا نسلد دو فوا فيمينين كان عطيان تيفوا الصوت حنين أطاس ملو تي اسكو لا ميم لا بريمير كاسيت لا لا شونسون ياكي رجعوني سكرسيت كوميم الساعة 11 2009 11 سكواسان 12 سكواسان كوميم au début تصوصي فاقنا لا même que je suis pas basé يعني في لا شونسون ياكي نغاستكي خدم ذك الالبومين خدمت 8 توغاش نخدم لا شونسون وغال دغوريا السليداس نخدم لا شونسون تشمعثيو بوج ان تي بو فوالا ومن بعد ثاقي وستخدم غير الحسابات ومن بعد مي تديكوفرين تديكوفرين سي شونسون سيباراسيون سي الديبو يعني راك ليستوار ثيري تاوج غيث اي بي مي تديكوفرين طاسي واش تعجب سان في بليزير نبداو نسلاش ان بو بارتو اي بي داين صفراحان داين سكراوي دي سيسلان دقارن ما كانش شنو يتزاد فلانا كل يوم حساسة فاصون زعما داينين تعيشي ولا ستان تكست سوسيال داينين الدنيا كليمين كوما ساكنين يكزوزنن ولون ثوغاشيك زوزن ولون يهضر ناق نسلد دي لي فوا فيمينين يعني ثوغاشا كي تيني دي خمني الديو ينام دختاش صوت كيد فريمون سي des voix envoûtantes. 2009 c'était une étudiante. Une étudiante. Jamais ça les relations de l'fin peut-être qu'elle non, تخدم دواطاس les chanteurs avant et tout, c'est pour ça que je l'ai choisi. دواطاس حياة تخدم دواطاس les chanteurs ماسي تخدم ومن بعد تعجبني تخدم كمال شناني بال شونسون d'ailleurs c'est ça qui m'a inspiré la chanson Ineras vraiment c'est la voix et qui la prenne quoi voilà يقول من la chanson et nous on a testé 2-3 chanteuses avant مي كل يوث صوت سيفكار بيان مي ثاقي فريمون الحلاوه الحنانه لا شونسون هي ثاقي تخدم تكسي لا شونسون حياه نسوا السلام 2009 سنتك لا بريمير شونسون قالناس نورا كيشو نورا aussi voilà نورا كيشو لا دوزيام شونسون كيش مرقد هني فريمون فكاسيون نروح لغني à sa façon, je l'ai laissé dire à l'aise, روحيتو qu'est-ce une touche plus c'est une algéroise لا بس algéroise زعما تقفيلتنا الجي مي فاصون الجي مي فريمون الصوت لا فوا ديال هنا لا فوا نس فريمون سعيد يفناين وقبل دستا فرنسا تخمض سوكسي كتمورتنا خاطر تخمض سوكسي
كي شنو كيحمل هذا شنو حمل شنو سي با مون بوت كو سكسي نورمالمون شنو يمريخ من حاجه عليك تيسيرين مدن تلقوا فنان شو تلقوا فنان تلقوا فنان كي داير بور مون بليزير في قالوا لي زيت من قلت فنان يحوج توجور البوبليك يحوج با وي سي نورمال سا سي سي ان بليزير سي ان بلوس دايني ديتك نفوذ دايني ديتك نفوذ قالت لك يحوج فنان يحوج لأن ديتك نفوذ وكنا تزرع بزاف اي بي كاين وفنيغ على ماشي يعني شناي كساعة سيكتين وكنا سوز كاين تويسنر كي سكسي سامدي ما حملنا إما خدم على الحاجة تزديانت إما سيس ديك أوتون كو سورتو بوكو بلوس يونا كوني ساعة كومام ساعة دي فامي لقيونا دي حاجة تقبيليتنا داشي ذي المريون داشي ذي المريون المريون يستفكر كان راك دير ما تفكرش كان اي با وي سي سا داشي ذي المريون تقبيليت كو سورتو فنان جورناليست اي تو سي سا اون بون بريزونطاسيون لا بريزونطاسيون نشوف لايت اي بي كو سي ان ارتيست الفن راه يخدم الحاجه غير شبحان حاجه غير شبحان وكانت بيان سوس الاثنين بس إمي تخدم لي زالبوم هكا كويس يهضر قلت مور تخدمتي مغربيين قبل تروح لفرنسا ماك اي با وي سي مغربيين ماشي ديالها on a fait des tournées le festival Exmort كدنا زقلينا في Exmort ما لي ما دفكايس ما تكسيزيان ما بويرا الجي خدم دي تورني فريمون سورتو لا بيريود خالده توميا فريمون ديت تيورا سي التيورا بيان سور التيورا واتاسينا زورنا ميم ما شاكني فريمون يدي وي مي بار كونتر فريمون كوميم اما تروح درت مدينينا كينيا فكايت نا الجزائر نا توفيرت يا كنت تخدم لي صال نا لي ميزون كولتور نا كوندا ان بو بارتو سي ما فكي غايدا مزيان في فكايت هذا ميزون لا كولتور الى الكوميتي دي فات تميزس ما ديك الستاد ما ديك لابريز ومن بعد سا ديبون المكان تيزي بزو دارني اي تو ما ديك لا ميزون لا كولتور ما ديك لي نخدم كسودرين با وي هذا امشي كي يتقابل البوبليك Les débuts, et puis c'est normalement tu vois que c'est des petits encouragements, c'est un plaisir. On bat par la suite et tout, vraiment le public il c'est un plaisir, c'est un grand plaisir. Les gens فرحان ما تشنوض ما تشنوض شنو نكويت لي شونسون نيكس ذين ديتك نفوذ ذين ديتك فريمون وكنا تصدق بزاف لو كورا لي زونكوراجمون دينا كتمور تخدم دوك لي كالا تخدم تسفيفينا كيدي فانا كاين كويت يمكن تروح لفرنسا يمكن سعيد يفناين تسيز تكثير بلي كدير روح فرنسا الشغار يمشي ثورا ايلا النار كيسنا دي زمن النار لان كل مكان اما ذا فرنسا اوروب اما ذي كندا اما ذي امريكان غاسما ولا غاسمو دو سنه كوني مثلا ومن بعد ثورا لنا مي كيسنا لان فناننا غادي جوالنا غير ذاكي سليمان عزمة يرحم ربي الحسناوي كسيدر طلب ربح راني كاع بوك نص نرحم تسمى بور بيان اكسبريمي تورا في الزرامة كويسة يعني دي ضرون سورتو كوتي
côté artistique. Disons que Il y a un vide. vraiment que ماشي juste le vide, tu peux pas exprimer كان تبغيت librement. تبغي تروح لفرنسا Bien sûr, c'est ça qui est انتكال اما ذيك لا راديو ذيك لا تيليفزيون la chaîne de bien sûr la chaîne 2 la chaîne 1 la chaîne attends tu m'as t'es limité aux merzaran t'es limité aux merzaran tu vas exprimer une vraie une tu vas dire l'ascenseur quoi. Bien sûr, c'est ça que tu veux dire. Je suis pas le seul alors que c'est pour ça d'ailleurs que je suis pas trop médiatisé. C'est ça, j'ai mes principes, j'ai mes convictions. Vrir dîner à une wallar, vrir dîner ou al niou. Bien sûr, il ne faut pas. L'artiste, s'il n'exprime pas librement, ça veut dire que ça m'a donné ça fait one. Mais Saïd Yefnaïn وتغنى على تسارتيت دونك زعما Non, le premier album. جينيرالمون اون سونسور صحاب يخدم تسارتيت لو كان نوغال لو بروميير البوم لينو يخدمه en 2005 تسارتي ثاكو يخدمه. D'accord. C'est ça que les chansons, c'est des chansons لو كان قدينير وخدم غير اول نتايري. سي شونسون ستا توغاش خدمت كنت سارتيت فين كي فاينين تعيشي فين غير حوزان ثم غلينا غندير الصواد. Et puis, c'est ça, nous connaissons à la base de la chanson kabyle, c'est la chanson engagée. لكل حال, bon, l'humain, يحوج vraiment, يحوج l'ambiance, يحوج الفن هو الفن القروي الفن ولا الفن التمغربي. Mais par contre, que dernier, nous connaissons des مديازنا مازال ديازنا دي فناننا سورتو لي زونسيان اي شنا تيسرثيث باسكو فوالا في محقراني سورتو كونيس القبايل فريمون نتوحقر سعيد يفنان غادي نروح حضر فرنسا خاطرش شوي با ليبر دو بونسي كتمورت كان انت ثورا يديني كي المكتوب غير المكتوب يدي وين ثورا نورمالمون ماشا كاكيا مثل هكا سنيني هكا بين كوني ثمورثيا سي فري كو تخدمك نوفا ماشي كنفا بال فيترين والاكسبوزي باش ديني ضيان تبغيض ديني مي ثورا داغني ماشي مزيك ثورا داغني بدل الوقت ما مذاكيا ماشي مزيك ثورا ذاكي داغني وعار مليح الغرفه هياكيا فوالا الجدودنا فريمون سعان الجدودنا يديوسان غير ذاك يخدم ابري لانديبوندونس الي لوا يسنف كان الجدودنا يخدمن يديكرن ذاك 50 60 شنو باقي فرنسا بغيت شنو كيفاش جديد صافي سبع سنين هكاك سالي فنان كنت منطقه طريه تقصر هكا فروينا هذه ماشي صافي بليزير سالي فنان تندير خاطر ون نزمر كدني داغني زمر ما غد السيولم اري المدن 7 58 4 46 57 83 07 58 46 57 83 اتسندير خاطر ونقرا كني سريد راديو تيزيريون شي شونسون من نوفال شونسون حضريت ça fait longtemps que سخدموا على شونسون هاكيا يكتبس المكتوب دفا 11 جوان دفا انا خدام سليداس عجبك ولا نو ديني هنا تصوات عجبك اون بليس كتي سليداس صافي ان بون مومون سليداس قبل دفا ميكساج وقبل هكا تيدنا شنو ثاك اونصومبل لا ما نزمر كي قدرتي شنو هذا حس سخسينا كلي بورتابل نسنا لا بوان داكلا لا بوان اللي خضراك وإذا كيزدي سلان الخضرا كويدي تعجب الخضر ويدي تيسنا الخضر ويدي تيسنا راه تي الخطر قبيلك شو مثلا
حذريت لخيالي يزقى يطفار يمثلي حذريت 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 في نور روحي حذريت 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 ألفين طول عمري حذريت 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 لندور روحي حذريت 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 لندور عمري لا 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 زرع غاسلك زجيان شكرا انتينك فازان شتي داويغ ثيرين غازران طاكم الدان ولي واد ولي سيوان يقزر خاطري وما تواليه الأرض ميعدى غرسان وفي اختنا سهلوان حس غاسيا فراوسولي حذريت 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 فين ذا عمري مرتيك سعدي فناين تنمرتيك تاقي تزليتين زبنا نوالي تنافق يوتيوب تفغد 16 يوم كينا 11 non une semaine. Le 11 juin. Le 12. Le 2 juin, le 26. Ça fait, ah oui, ça fait 15 jours. 26, ça passe vite ça. Ça passe vite, très vite. Ça passe très très vite. Avec le producteur Bleu Son Diffusion, Nadir Gendoulé, خدمتك كويس استكر سلام زعما قران في بون ترافاي سان سانجل كي تخدم ماشي انا البوم ولا غورنا غانا البوم اسمح لي اسمح غورنا غانا البوم نشوفكم ثورة الالبوم ماشي كمزيك ماشي كمزيك وي كوني كومونسي تا كاسيت ومن بعد تا كاسيت ومن بعد السي دي بيراتاج على ليبوك ومن بعد ساكين ثورة الالبوم ميم الالبوم سا مارش با ولا حاجه ستون كارت فيزيت كارت فيزيت نكوني نخدم انا الالبوم الا دي شونسون ينفوك الا وين نسوجاد غورنا دي كليب غورنا دو كليب غورنا دي شونسون ينشوجاد ان شاء الله بروشين نخدم الكليب تاع ثاقي واش نخدم على ثاقي نخدم سيت ان سينجل et puis mais prochainement les chansons ديال الحون نخدم سنت دي كليب ان شاء الله داكي دي فرنسا نعم داكي ان شاء الله دينا تعجبنا الببليك ان شاء الله داني نتمنى مي تيزلي تاكينا على الالبوم هذا شحال هي تبريباريت نخدها التصايقي اون فيت داكورن صافي كي دوبي 2014 صافي تخربط قلنا شنا صافي 2014 صافي 7 سنين هكا نايض 7 سنين الكيرة مي ثوكا ذرا مدنا كتسون خاطرش تعلم تورا افيك لا تكنولوجي يعني سافا فيت كوا فهمت يمكن وين تسولي
وكنت انا باسكو عطاش تخمتي زلتي الهانتينا مرد مكتير دونك سميتين كيد سميتين كيد كاع تجميل سامقران سي البيبليك كابيل البيبليك عندما الان سنتكاسل مقران جوستومون سي سا ذيني دي تكنافود سي دي زونكوراجمون سور لي ريزو كيسن سور لي ريزو سوسيو فيسبوك سي دي زونكوراجمون فريمون سواتاس ذيني دي كنافود وكنا فوالا وكنا سورس فري كادو alors en vrai d'ailleurs نشنا le valilon quoi voilà et là وين نسوجد فريمون la chanson d'ambiance chanson وول وما سوبروي يمدنا كل سبيت الناس في الكاريس كوا ومن بعد كيلو كان قدنا تكتينو بالك تقلب بالك ان ستيل فيغ داوي ان ستيل زي لا يدر سعيد 5 البوم يتعثر انا خاطر كمان وتفيد عاد الستيل مازال تقلب الستيل جوستومون سي سا كيف غداوي الحاجه زي لا مين ساعه كان داير خاطش ميدنس لك زلاتينيك نغتي زلاتين تنسلا نغتي زلاتين تنسل ديريكتومون ولا الستيل نساعد يفناين سي دو سونتيمونتال سي دو دو سي يضرب غير ساعات تصور الستيل كاين تقيم ذاك Non, on se met sur la cadence, on se met sur parce que quand même des fêtes, des mariages, etc. Des chansons demandées, des chansons d'ambiance. Alors que حرصك الحال وكنا تخدموا un peu de tout. Des chansons d'ambiance, ça semble une chanson d'ambiance, ça semble une chanson sentimentale douce. حتى يدي توالين يعني كسان يظرف لي لا شونسون سونتيمونتال نيت فريمون قيمه سي فري كو لا شونسون انت قلت توجور تاع تشتي كي سوا سن طاس لان 19 combien de millions de vues classé même parmi les chansons les meilleures chansons sentimentales que le monde maghrébin et tout donc ça normalement tu sais مالك ديال انا خاطر تشبحتي قبيلي et puis ثورة أطاس بالك ثوقت سنة البيبليك وين يخسر من بالك جلستي لاقي مي كاين جو مي ليميت با جوست ستيل سونتيمونتال كيفو تبغى تبين تكون ديما نيك سعيد تغني شعبي طاش ني شعبي كودو غادر شعبي يغرى لا اي ثورة تصلحوا ذاكني داير كاين لي ريزو سوسيو سينغال مليح شغل ذاك والله ما سنا فرتي جون سعيد والله ما سنا وفاق غير مليح كومون سا سباسي لي بوبليكاسيون فيسبوك ثورة كان ديني ناقش لو موند فافيت كان عطينا ساعه سينغال مليح شغل ثانيه اما فيسبوك اما واتساب اما تيك توك اكسيتيرا وفاق غير مليح كومون سا مارش كومون سا فوالا نخلي ديما نسمع شتايا ديني يا براتيكمون تولي تبين دوك واش تلاقي خاطرش لي سيدينا لي تروك تدونا والحونا لنا كمزيك توران سوايا لي سواري كان لي غالا ناغ لي سبيكتاكل ناغ لي ريزو سوسيو سي يعني نكزمنا ديني لهنا تاش زيك نهضر لي ميديا الجيريان بو با سيكسبريمي كني وث الحاله كنا توران نسعى لي مويان صافي دير بلي كد دفينن زورن اللي يخدم تاع كل زعما صافيوني كيس اللي خدم لايف زعما يخدم شحال لي مليون دو فيو دونك ديني لهنا تاس Eh ben oui, c'est ça. Avec la nouvelle technologie, ça passe vite. Ça passe vite. Ça a un coup de chaîne télévision. Tu as la chaîne télévision même le portable dit voilà. Alors que كان داشا دينيت ومن بعد عطا comme ça يمدنا تسكلي ومن بعد تصل لي شونسون ينسكلس de temps en temps qu'un classe même qui ça de temps en temps تصدق خام تروح على غرسه خام c'est un petit studio خام كده نوري un petit studio on compose et tout on change des idées on بعد elle commence une chanson une belle mélodie تعجبني et puis كلمات la chanson دغلي سكتينا نروح عطيتني تبدا c'est ça aussi voilà ذيني جان
تبدا خدم توجور لي ريشيرش كوا. Bah oui, c'est ça ساعات فناين لكن نخدم قراص مازال يخوص اطاس لي زارونجور واش يخدموا الخدمه. اماك الجي اماك كفيسي وزوس انت كراك سلام يون ذات مثني وكذا سمثا. Et puis, ماشي ذا من غير مي بار كونتر كو فغير فريمون الحاجه ذا من غير تكتي وين كاع لي زيدي اي سي سا فغير تبغي الحاجه تقنع شي اللي كتقنع لكن يخدموا مشاكل كنا خدموا تفقد دروس سي سا ديني جندان تو وقفت نوغال روماينوثنا لي بروجي ان واحد نسل اي وتزليت نظن ود نوغال غرونا تسلي ذي الخاطر نون يغال ضغري
يوصل يلهان يوالد غورين ويني قعدان أسند ذي ربي المريد يوصل يلهان وغلد تيزليتي شبحنا تاس صخور السعيد يفناين أقلك ويد سريد راديو تيزيريا تن ذات 48 دقائق سعد يفنان دخل التليفون سعد يفنان نقرا كي تسريد دي راديو تيزيريا ثقش تاكي دا غاني سيتي اون 2009 في تخمسنا خاطر 2009 كنت الالبوم نيو تخي ترجع دونيني تخيل ترجع voilà c'est la même histoire. L'album, ça veut dire c'est la qui voilà, très Tarjadaounenir, ça veut dire que continue, ouais. Ça veut dire très Tarjadaounenir, c'est une chanson, c'est un couple mais Ahmal, on base واختفار ربي المكتوب les a séparés et فرقتان puis c'est le début l'histoire on base mais توين تخيط جداونينير اكسترا مي توين تروح تسليث ومن بعد يقرا صغال دغوري يدرى لي شونسون السلام الديوغه اني نحسك كوي تعشط اشتاقينا ذوي يحكونا لي سنتيمون بيرني ان ارتيست presque une chose de l'imagination c'est bien l'imaginer ah bah oui c'est voilà, on ne s'imite pas, on imagine. Ça imagine un rythme javin, un qui m'inscrit des chansons, bah là où il est ajvan, où il soit chez le four, il soit chez le phone, etc. C'est ça aussi qui m'attire dans une chanson, avec sa rouche, il y a qu'il y a foot, avec un tchnour. Il est dernier on azor. يخدم تسفيف تمزواروث ما شفت فلاس مراد زوقاب اي مراد حبيبي وفي رحمه ربي في ربي نصر رحمه اي بي ميم الجور نسيت تصدر غوري غيفنايان اكو لو جور كلشي وطلع فور ربي الغور كي ديوسان يساد يساد ومن بعد كاين اللي غير الوضع ميزور روح على الوضع ميزور يساولي يد ومن بعد شتي لا باترين هذا شو البورتابل نينو ومن بعد مساوال ناس مرادنا الجغيب كل ميوزيسيان الحبابنا الوضع ميزور ومن بعد اني غايش الوضع ميزور سنتكر سلام نتساوى ستوك سلام يمزدان وضع ميزور بو خلفه سمعونا لكن مدي برباشان فقايات القبايل سومتا عندي لنا كتيزي وزوم عندي لنا كل قبايل سومتا ما كندا امريكان نتساوى ستوك سلام ويثمثنا اني غايش ومن بعد سير الساعه ودا نسيو سلام ساعه فرشوليه استكر سلام ملكي احنا اكو النبي الناس استكر سلام نرايك الور on base سوا الغاس البورتابل نينا ساسون سا ريبون با خيران ساعه كني يبلعكو البورتابل نينس ومن بعد اسكويا ناسو دي بالك يوغال بالك روجي يوغال فوالا ومن بعد غالا دار الميداخام نرايك اسكويا انني دوت العفو ربي بروح هاكني كنصبر هاكو في مولانا اكسيتيرا كفادو نتذكر سلام دم سيدي عيشه راسنا سيدي عيشه نتصور الجنود رحمه عطاش ندري كان عطاش وين تصنت ستي شحال سناكين شحال يدرا تهضر تقول لي سبويض تهقيض لي زانغريديون يسوفار كتخمض تي 30 كان هذا
ذاك فرنسا يدرى ثمن الديناصور انا كاين ديناصور مقران وذاك صافي دير سعد يفنى ناس ميغلا تمورت الا با ايماجينات تيميا كار ذاك فرنسا يدرى تمقرط فكان هكذا كاين تكسيوين قبلك تكمل تقولنا راه شنو اي صورة ثمور ثاقي شاتن لي زارتيست ثمورت وكن لي زارتيست ندوني ثاك ويتاس النار سي نورمال كو نتسملي لوط سي سا اي بي وي يا دي زارتيست دو ملالا سي نورمال تاك مي ثمور ثاقي تعجل تغا فيت كوا تعجل وقتك وديت أخذ يعني وديت سكرة الوقت وديت سكرة خذ باش كن فريمون تالمون كي سا باس فيت هذا كويس سي فوالا avec tout ce qui s'est passé ça fait سكواسون نخمن نقدر لا مالادي لا كوفيد فريمون يبدل الدنيا يدرك لك قطنا كي سعدي فنان يتسالو كي وخام يتفدا كتكتي بليكا ديالو بليكا كي ولا سايغ ان بتي ستوديو تاع بتي ستوديو وخام et puis comme c'est un home studio et puis ce qu'il a ça c'est العقل يعني يعجبن كستا رثا كستا تختار تزلاتيني بغات وي اكو لي زيدي سي نورمال لي زيدي لونطوراج ارتستيك لي زيدي ذاك غادي ساكنه فود ذاك السنين قلت له ذاك دي فرنسا درت تخدم التي مغربيين تخدم ذاك دي غالا دي سبيكتاكل دي سواري دونسون با وي avec les associations des soirées des spectacles et ben bien sûr c'est normal واش تدغنا تقول يا حدريت انا واش تقيت 5 دقائق كي تخدم تسملو يدي في كلام سلاين المهم سلاين الياس توجور لا كومبوزيسيون لا شونسون هي لو كان قدينا مشي دوسا تسد خدمت تماك ومن بعد نفدليت نفدلا سودم اللي دي حضريت ملي تيدي كان يونس استكر سلام القران يونس شونتور يونس واسف الحمامي كان سوى السلامه تاع كومبوزيتور تاع بون بويت زين سوى السلامه يونس ورا شكو ذكر راش الحمام سيف الحمام عمر القران الحبيبي عطاسينا زورك كريم بورحليه رمضان يعفر بفلاس اكفدوا فوالا يعفر بفلاس انت كاك سلام بالعكس انت كان دي يعني تحضرت ندغوري بال شونسون فريمون كتي ستيل ليني ند فريمون تعرف الله بعدين خدمت يعني اكن يديف كان يدير مع كيف غاس لا ميلودي في الغاس اكن نستحول في هذاك الشيء حضرت ومن بعد دماغي مسلاين الياس ولا ان تكست تكني دي شونسون ومن بعد الصغاس تفيزيوني واشتاقينا ولا الصغاس نخدم ولا نخدم لا شونسون سير في كان واقيلا خلال ساعه انا بال الو ساعه كوبي دونك ولا عندنا بعد كمل قولي ني غايك دحيور بك شاني ني غايك الور لا شونسون هي تسيدي في كانت كثير ومن بعد كوماسيت تسلعقل خدمت واحد السن 3 سيكال ديك زبير بوعلي الزبير بوعلي سوا السلام سلام القران سوا السلام انا رجل العالي مليح حمل انت كل زارتيست لعب ديك ساعه ان بونكور il doit aussi bourrin il a besoin que ça surtout l'oreille musicale bah oui c'est un très bon arrangeur vraiment c'est quelqu'un qui mérite chapeau خدمة غيدس خدمة تصلا توجيس صوبير كده كوا كاين واش يكزمر مستفهم يزقش العالم السلام غاس فوق الكرزن
لي زوبير لي زوبير يا دراتورا ثني تخمم لي كليب لي بروجي نداك اسكو تسعى كاع لي بروجي بور غورنا واحد لسنا 4 دي شونسون بون او لي دو شونسون كاكو دو ساعه ساعه وحمديه ساعه ودي بريزونتاري مانيس بريزونتي دي مانيك اكويثي وراش تمورتي سكسنا كويث سلام Sao, c'est un arrangeur, c'est un artiste, c'est un compositeur. Et Glenn, nous avons une semaine, c'est ça? Une semaine, ça va dans le Islam. C'est ça. Il me dit, une semaine, الدراسة السعيدة اسكو اللي خماكنا البوم كيخدم لك انت عطاشاطا سيقول لنا وكينا خما وي شونسونز داخل نا غتكمل كي كتخدم دي سانجل تشوفوا غضا وكاكيا يوثي سلعقل la majorité des artistes même les chanteurs français les chanteurs anglais les artistes chanteurs نزاريان مي بلي خدمنا ديك دي سينجل فوالا نكوني بعد دايني غيتنوغن داين داغني يكسنوغن لي شونسون يا دي شونسون الخدمه 8 لانت 8 ثوغاش تخدم 8 ثوغاش سوا ديزون à l'époque chaque année chaque 2 ans c'est pas facile. C'est pas facile de se concentrer. Il y a des chansons, c'est des cassettes même. Et il y a des chansons qui t'ont un aperçu. Un aperçu, c'est-à-dire que tu viens de ça, malgré que tu un aperçu, c'est-à-dire que tu viens de ça. Malgré c'est des belles chansons, c'est des bons textes, que ça m'est arrivé. Il y a des chansons, des belles chansons. Il nous dit que nous avons des vénons. ديفين وكلانس ديفين زكاير مي تي داك ديفان نرا تي داك ولا باسكو سي سا مي سيتي un single par un single alors que c'est ça tu vas vraiment une bonne concentration sur la chanson te concentrer sur le texte te concentrer sur la musique te concentrer sur l'arrangement كلش في la voix chaque chose يعني اسمعي كم كتخمض ترى نسعي نستقصير الصغور لا ريجيون الحميد اللامرة إلا قاعد يخدم الكاسك خدم الكاسك سعيد كتصدي مستقصير سي باغ كيوريوزيتي سعيد علاش حمد غادي يدير كيوريوز نسلايد فين اذا كيف كان يسفران دونك الياس اي خيجان مكثورا تبغيض تكمل ذي شنا اسكو توفير دوي ذاك خيارون خاطرش نقار تيزليت بنا افوس فرونسي اسكو توفير دوي ذاك خيارون ذيك شايارون سورتو تبغيض تخمر لا كاتريان بارتي يثاوشتني يميد نسلاس قليل امكات تستبنو سوسفرو بينا ديجا يكتبن فلاس اسكو توفير ذاك كان اميك نغات تفكر ويدنا يارون كان كنتيورا دياس فنمير فو سقسيان ياكي لا شونسون ياكي نغاك ثيري ثوزغيث on l'a déjà fait نخدميت فوق وي لا شونسون نخدميت ديجا سيتي en 2012 2013 ومن بعد كوم c'est une histoire comme un film الناس voilà partageons plusieurs parties épisodes voilà يوث et puis la chanson ayant doit guider roi c'est un duo qui joue l'arrangement presque focus mais c'est que la voix et le mix justement je cherche voilà il y a deux chanteuses et يخدمن mais vraiment فغي غداوير un peu plus فغي غداوير هما الحميد العمراني يقد alors que concernant le texte d'ailleurs que on a واحد 40 textes et DJ Elias سكثي وين يودا غني غاس فريمون كومون باسكو كاكو يدس شسكل تم تيخدم فوالا كاسف كان تم سي سن عجبي فريمون لا فاسون
لا فاسون شواشي يخدم يسفرا. دايور لسان في قبايليت اما لا بوليتيك اما تسرتيث اما تسيريا. البوت نينس فريمون يحمل لا كولتور كابيل لا كولتور امازيغ. سي سا إما يديني سوا ديزون اسفرو ذي تفركاوي الزار مان تيد تماشي ذي الكذب ذي تلماس تبني غخام سي سنو يزيد ذا زروف القاعس يساسر خام الحيوض الشل نسدهب غف ثبورثي تصويرا مسكرا بوتي زراني سلاب لو كانت تيلي كما يزواجي وين كنت توالي غمتي ديالو فوسيو لو كانت تيلي كما ينصيفي وين كنت مني ذا تيضاف ذك خاميو تيزورين تي عرياش الفير ذا حلاون الخريف الخوخ المشماش ورث الليل فكي خصان على كمينا يولاش الرزاقي وذي معوسن خامي ويرجعنا الراش ان شاء الله هذه عمر يسم لو كانت تيلي كما ينصيفي وين كنت توالي ذا تيضاف ذك خاميو لو كانت تيلي كما يزواجيو اين كنت منيض امتي دياوين وفوسيو فتق ذا شارد واليض تفاح العين دي فيروس الفوش يعكز غا الحيض الفارو داخلو سكرا سوري تيلي الوحشة ذكيذي لا حنا في ذا مواناس ولكن يتحازو سميض ولكن يتحازو سميض قشتوا مشعل تيماس لو كانت تيلي كما يدنصيفي وين كنت منيض تيضاف ذك خاميو لو كانت تيلي كما يزواجي وين كنت واليض امتي دياوين وفوسيو يصبح زيك وقبل الفجر تصلي فراخ شنون اماني لان ذك غزار ما الصنض ذاك مستدهون ريحو زجيك الشجر ما تطن ذاك مستحلون اتعيش ثيري السر وليش ذا شارك يسرفون لو كانت تسيلي كما ينصيفي وين كنت منيض امتي دياوين وفوسيو لو كانت تسيلي كما يزواجيو اين كنت منيض اتضاف ذك خاميو صغير ثورا ما عندنا تنميرتك سعيد الخضر الخطر فيك دي سلن سي فريمون سي ان فواياج كوا فوالا الوغ كو ما تصدي وسفرو اما ياكي هو قال لي سيتي خدمه لي عفور يسفرين سكو فنانكا يسفرين سكو يعني ما ديف كي طاسي سفران يعني تسعد داك مضي جي اناليزي يسفرين تصنتي كالا يديف كاسفرو شفي فيسي اكو ذي مدياز النظام سنا غطاسي مدياز مي اطاسي تخمم دي الياس الناس فريق يدير كاكا ولاش داش استرنوض ولاش داش تسنقصد ولاش سي يوزن تقصد الحاجه مضمونه ديغلي كلش جي سي بلوزيور فوا اسفرو ينس اسكسرنا وشبح على انت على بالك سي دي كاباسيتي بالك سا ديبون من كيني راك نتوالي فريمون اون بليس جي بارتيسيبي ني راك ا بلوزيور فيستيفال دو لا بويزي ان بو بارتو زهره فاضلينا سن زهره فاضل زهره سلام قران يوارشنا انتوفير تكن ملان زهره تقشش العاليه زهره سميه سيد لا فامي كلمه دكتور محدث ايوه تزليت نظن الور فيركاز حميد فريمون الا وين مازال ديجا الياس مازال اي بي لان دغني مديازن مازال خير الزات اتصاص نتسكر سلام ذا مقران دغن فاتي ديفدن نغدق فوالا بو البارطاج باش نكمل فريمون ديني بازن اولا تقفايليت سي تري امبورطون ديني بازن تاع سافوتي كازن ثلاثه ندير خاطر وانت واش تاقيها عالسيني رمال مسافو عاين ونسين كذا وحيد الحلاكي ويقازير ندو عافيني لزمان في البعيد عالسيني رمال مسافو عاين ونسين كذا وحيد الحلاكي ويقازير ندو عبيد مايدي اسم الوبريد الفرحي ومسوارو استفاكيم كل سبلايد يم كلش دات مفرو عبيد مايدي اسم الوبريد الفرحي ومسوارو استفاكيم كل سبلايد يم كلش دات مفرو هذا شمعكيو هذا شمعكيو ولا شمعكيو سلم ضوي والسنيو هذا شمعكيو هذا شمعكيو ولا
شمالي ويدي مسغدل وزيو يبغي غاز الطغيري يا النوري صدغن تفعل ياك الدني ذا الفاني انكذ المال مارس الوقت يبغي غاز الطغيري يا النوري صدغن تفعل ياك الدني ذا الفاني انكذ المال فارس الوقت نكشم ظالني وامزيري تقمولي بغي ولا هذا الحب هو يميني يسقموا السعيد سنان نكشم ظالني وامزيري تقمولي بغي ولا هذا الحب هو يميني يسقموا السعيد سنان ليش معي ليش معي وليش معي وليش المضوي والسمي ليش معي ليش معي وليش معي وليش مزود تشمعتيو تزليت إلى هنا تصغر سعد يفنين تشمعتيو فشو شنا تشمع شو تشمع ضوض ان شاء الله تشعل تورا تشمعتيو زمر ذا تسيد ماجين سكن صغير زمر ذا تسيد ماجين مات ثيمات زمر ذا تسيد ماجين في قبيليت في لافيل ديكرا في ثمورتيك فوالا في ثمورتيك في كايث في تيزيان في ثوفيرت غف ثمورتنا في الجيرونتيير فين الهنا كويس فوالا تسمى في الحاج يشبح انت سعيد الوقت ثاني دهما غد تسافت ان شاء الله تشعل كلنا غتشعل في قبيليت ان شاء الله تجوجو كترنو ان شاء الله هكا ندن فين قال الجناس نشوفوا الجناس داني نتمنى الساعة تسعة تقريبا كنت تريد راديو تيزيريان 9:04 سعيد نهضر دوك في البروجي داكراك نهضر الوقت الثاني دعماد ذا شو تيركان سعيد يفنان سعيد يفناين تيركان إلا قدصة باش هذاك ولا ثورة نكي يا لاس قارغ ودي حشيب ديال الفناكيا يا لاس قارغ حشيب ديال الفناكيا بي ولا لي بروجينينو ان شاء الله تصل لي شونسون دي تسرجون يفغيغ ولا هذه اللي سور المارشي اوطون كتنتسرجونسيا اي بي نبغي نخدم اون تورني ذاكي لوروب كندا سان فرانسيسكو كندا مونريال كيبيك دي اسوسياسيون يتمثلنا ولا يدي انفيتينا في دي اسوسياسيون يدي انفيتاسينا في نميرت نوان ان شاء الله بيانتو ولا مي يروح وطنيه سان فرانسيسكو سي با كيف ولا نسالم نروح نشنو كثمورث صافي ان بون مومون صافي 7 سنين هاكي 7 سنين كنت غدارت 7 سنين ماشي وشني غير 7 سنين وشني غير كثمورث كومام نفوذ ياكي تدرين ني لومبيونس ني لي زونيفرسيتي لي فيستيفال ني غيني تعيشنا كويسا كندينا فريمون لومبيونس يتعيشن وتنتعيش داكي بصح سي با لا ميم شوز ناخذ ساعه ولا يعني تعيش دينا فريمون سي بوكو دومبيونس فوالا سعد يفنن قران ضد ثاقيران تدويلت كي عرض بور لو 11 جويي تمغرا اللي اورغانيزي باغ راديو تيزيريا سليمان جاز اتسلي ضيفنا هكا ان شاء الله قلنا وقبيل تكاول تاقيران يساعو ودينا نعطيكم الصحة صافي بليزير من رزاون واحد سعيد فوالا نسلمو السلام اللي كابيلا دملان بيانتو ان شاء الله جديد واحد سعيد ان شاء الله نعجب تنميرتي ميرسي بوكو يعطيك الصحة سعيد اول تقرا سعيد اثنين ان شاء الله تقرا مي نتوغالا اول تقعد غير ولا نقارو اول تقرا اكدينا تنميرتي كتشي تنميرت في نوفكا ياكي تنميرت في العظ ان شاء الله هذه السيره ربي كشانيك
سيني غير حميد ذا حبيبة قديمة سيني ثنميرتيك في لا راديو ياكي باسكو فريمون راديو تيزيريا ولاش ونسعى راطاس ياكي ثقي يسعى فريمون إلا أسنف كفو ضم قران إلا قد نكوراجي أوك نكونيس لي زارتيست لي جورناليست أوكس القبايل إلا ديرا ثغري وكان أسنف كفو ضم قران إلا راديو إنه غي تشجاني غي تسكن فريمون ثاكونيتي وكان ولا تسكن فوش المعاونة وكان النزغ الزات بين ولا إثل السنة إذا لسنا غنتقبايليت إن شاء الله هاد نتوغال سكرا وجديد عندنا إن شاء الله هاد نقناث ولا نونسي إي بي سلامي القبايل أمان دلان أما لا فامي ارتستيك مثلا كيف ولا سنتاكر سلام القرآن لي شونتور اكسيتيرا اي بي القبيل لان ذربعان طغمار ندوني ثاكنيك دني غلول اما ذي كندا اما ذي امريكان اما ذاكي اوروب اما ولا مكثمور داغن ايا لي ونسي سميس سون اكسيبسيون ويني نتسو أغي سماح يكونوا إذا أفوذ إيجرزن ونافون غرزات ذين صفراحن ما زرغ الراديو تيزيريان فريمون لي زيميسيون اون بلوس كو نبداتي كيف اون في ديجا اون ايميسيون بيان سور ا ليبوك فريمون سيتي اكسيبسيونال كاكوت حميد مي ثورا ما زرغ تاس فريمون تاس لي جورناليست لي انيماتور ايا لي وين اما في السبور اما في التصوير سنتالن بليزير سي مانيفيك سي مانيفيك اكزاكتومون سي ملي السبور نسها سنف كافو دي غازني لا جياسكا باسكو ان شاء الله فرحان ان شاء الله نسرا مسنفو دي غارسن ولا بون كوراج اون افونس على الفرحه سواطاس جياسكا داين غديس دو كولن اسكا الماتش غديس تين كان يغد مازال الوغ كو الا فريمون ديك في غريضه كوراج ندير الفو فوالا ثنمرتي سعدي ثنمرت وكني ودينا ثنمرت نونيك لو دي تبان والسويترا لو 11 جويي اتليا ثمغران دي باري اورغانيزي باغ راديو تيزيريا او سعيد جاز ثنمرتي الطريقه كيف ديك نفوذ ثنمرتي دحمان عمران اوجينيريك ثنمرتي إليلا ثنمرتي إدهيا ثنمرتي الحميد العمران إقلان ماشينين أو دينير جاونا الخير أولا قال جوست رشنا غيفناين رشنا سنتكر سلام ذم قرآن رشنا فناين الأقصر اكسيتيرا سينيغ ثنمرت نوان في لي زونكوراجمون سي فريمون يمون انكوراجي ثنمرتي كسعيد يعني صدقنا سينيغ ثنمرتي مسلوت ما نساو هذا السلام جاونا هنا الخير تمنيتي ون الدور تيدي الميض غربية ارتفاث راديو تيزيريا